حوار بين الأم وابنها المقاتل، تقول له وصيك على الوطن يا وليد، وصيك يا وليد ترجع لي بنصر لو ميت وافتخر بيك. يقولها تراب الوطن بدماي يا يما حاميه، يا يما لو رد بنصر لو علم أردن بيه. تقول له هذا ابن اللي ربيته بإيدي، حافظها وشايل تربيتي، رافع راسي بين الناس، ماخذ من غيرة العباس. يقلها عد عينك يا يمه شلون ما اشيل رباك، انت التعبت وياي ومن كنت بالمهدون بحماك. ارد لك معرس بتابوت واقول لك يا يمه الله يكون وياك. تقول له اعلق لك شمع من تعرس بتابوت، وطش لك دمع ومطعم بشكليت، وحط لك الحنة والياس بقلاص الدمع يا شمعة البيت، وحط لك الحنة والياس بقلاص الدمع يا شمعة البيت.